بسم الله الرحمن الرحيم. يا ركني الوثيق يا إلهي بالتحقيق، يا رب البيت العتيق، يا شفيق يا رفيق، يا ركني الوثيق، يا إلهي بالتحقيق، يا رب البيت العتيق، يا شفيق يا رفيق، يا ركني الوثيق، يا إلهي بالتحقيق، يا رب البيت العتيق، يا شفيق يا رفيق. اللهم إن كان رزقي في السماء فاهبطه، وإن كان في الأرض فأظهره، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسر، وإن كان قليلا فكثر، وبارك لي فيه. يا ركني الوثيق، يا إلهي بالتحقيق، يا رب البيت العتيق، يا شفيق يا رفيق، يا ركني الوثيق، يا إلهي بالتحقيق، يا رب البيت العتيق، يا شفيق يا رفيق، يا ركني الوثيق، يا إلهي بالتحقيق، يا رب البيت العتيق، يا شفيق يا رفيق. اللهم إن كان رزقي في السماء فاهبطه، وإن كان في الأرض فأظهره، وإن كان بعيدا فقربه، وإن كان قريبا فيسر، وإن كان قليلا فكثر، وبارك لي فيه. يا ركني الوثيق، يا إلهي بالتحقيق، يا رب البيت العتيق، يا شفيق يا رفيق، يا ركني الوثيق، يا إلهي بالتحقيق، يا رب البيت العتيق، يا شفيق يا رفيق، يا ركني الوثيق، يا إلهي بالتحقيق، يا رب البيت العتيق، يا شفيق يا رفيق. اللهم إن كان رزقي في السماء فاهبطه، وإن
وإن كان في الأرض فأظهر وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسر وإن كان قليلا فكثر وبارك لي فيه. يا ركني الوثيق يا إلهي بالتحقيق يا رب البيت العتيق يا شفيق يا رفيق يا ركني الوثيق يا إلهي بالتحقيق يا رب البيت العتيق يا شفيق يا رفيق يا ركني الوثيق يا إلهي بالتحقيق يا رب البيت العتيق يا شفيق يا رفيق. اللهم إن كان رزقي في السماء فاهبطه وإن كان في الأرض فأظهر وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسر وإن كان قليلا فكثر وبارك لي فيه. الرحيم يا ركني الوثيق يا إلهي بالتحقيق يا رب البيت العتيق يا شفيق يا رفيق يا ركني الوثيق يا إلهي بالتحقيق يا رب البيت العتيق يا شفيق يا رفيق يا ركني الوثيق يا إلهي بالتحقيق يا رب البيت العتيق يا شفيق يا رفيق. اللهم إن كان رزقي في السماء فاهبطه وإن كان في الأرض فأظهر وإن كان بعيدا فقربه وإن كان قريبا فيسر وإن كان قليلا فكثر وبارك لي فيه.